وانا ماشي الشارع اللي انا ماشي فيه شول الدور مهدمي ما فيش اشي اللي فوق الحديد امشي فوق مش عارف وين بتروح في 48 برضو ذكر العذاب على نفسه بس مثل هيك ما صار شو جنينا بحياتنا بنينا الدار خلفنا اولاد كل راح بساعة مقطعي كان لازم اكتبه من جديد زي معاهدة سلام ضحايا الحرب بتزيد غزي غزي امبارح كنا جنين جنين بس اليوم بغزي طول معنا نجوم بينين شعب يرفض الدلب صار عنا ادمان عالفكر والحرمان وانعدام لمان خايفين نحلم بوطن اللي حدود مش عاطفية بمان بقدرة على تخطي جدران عنصرية برجع بأكد نظرتي مش سلبية نظرتي واقعية زي نظرتي الفلسطينية بتسأل ليشك بالصيفية وما بتكفر بس حكتسة ولادها وين راحوا والمغتصبين ليش سماعها ورد استباحوا العرب إنسان يعشق محاولة سفاحه العرب إنسان يستثمر جودة صياحه العالم محيط والعرب ما عم برينكاعه الكم باعه بعملوا كم كل مجاعه وغزة احنا غزة We gon' speak the truth Expect no lies from us Honestly Here I am, would you send me an angel? Here I stand, in the face of Satan His followers deface, in the face of justice Lady Liberty smiles as the skies and corruption My land is taken, oh Lady Liberty They give a city for a nation lacking on facilities Water and electricity in the hands of the aggressor Who got Gaza under siege in the reign of terror In our pain we dwell in and ignored by television Telling lies to your vision and still distorting our aim When will this horror story finish? Who the hell is to blame? Let's make the story diminish and all that's left is shame You're screwing a dead nation, you're fucking necrophiliacs The world don't care, you're blinding the media Ignorance is teasing us, you're blaming us, fool Label us, stare at us instead of seeking the truth Listen up تخيلوا بكره اروح اجيب كل العده اللزماني واروح ابني جدار بنص تل ابيب ياه بعدين احط حاجز بين حاره وحاره القانون منسوج من خيوط عنكبوت مقبض حشره صغيره حشره كبيره بتسلخ طريقها واحنا ضعاف من زمننا بعترف شعارات عجنب غزه بتاسف انا البسيط شو بايد اسوي كيف بقدر اساعد بلا ما اضحي بفتافيت سمعونيش صغريت ابننا بالحضن بنبارك لامي الشهيد بعزيك على المعاناه وبتمنى لك الحياه بحبال غضبي بجر لا مبالاه فحد يترجم للغير عرب والعرب اللي بتعملوه هيك غلط خلص نعطي لرؤوسها مشرعيه تحصد اخطر واليابس بحقوق البشريه بتكبروا عشان عجزنا نولد ديمقراطيه بزرعوا لنا حكام سياسيا مخصيه كفى بدنا تغيير جذري كفى حصار على غزه في الشعب في العالم يهدموا الدور والبيوت على الاطفال واحد بضرب بحجر يجيبوا له طياره ومدفعيه و16 ودبابات وين هاي صار والعالم مسكر دينيه ما بسمعش